عسلامة، كالعادة هبط فيديو جديدة اليوم على اليوتيوب. ما تنساش تعمل لايك وتفعل الجرس باش يهبطلك جديد كل يوم. السلام عليكم، شنو احوالكم؟ لاباس؟ ما نقول السلام عليكم ولا ايش؟ ايش على حالك؟ كان انت تعرفني باش تقول لي انا هيشه؟ ما لا كنت نعرفك. انت تعرفني شكون انا؟ الكل كنت رئيس دولة. يا ودي جاوبني، تعرفني شكون ولا؟ رئيس دولة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انت تعرفني انا شكون ولا؟ اي ولا؟ اي تقضي لي تقضي، قل لي. لا ما نعرفك. ما علاش تقول لي يا هيشه؟ لطف عليك. علاش تقول لي هيشه؟ طب يتزحل عليا. كان ما جاوبتنيش، علاش تقول لي يا هيشه؟ لو انت ما تعرفنيش علاش تقول لي يا هيشه؟ نعرفك. علاه ما نعرفكش؟ انا شكون؟ ها؟ شكون انا؟ الله وفي محمد رسول الله. كان كي نحكي معاك تبيع في السيكار يا اخي معاك. لا ما نعرفش. ما تعرفنيش؟ اي. ما علاش تقول لي هيشه؟ علاش تقول لي هيشه؟ فسرني. يا عميك عاد. كان تقول لي هيشه وتسبني. كان هذه اخلاقك يا علي، هذه اخلاقك. هكا حبيبه علمتك، هكا حبيبه. شنو؟ حبيبه امك هكا علمتك. اي الله عليك. ما عرفتنيش شكون انا؟ لا والله ما عرفتك. تسب فيا وتقول هكا وهبط فيا داخل فيا فرنكسي. الكل كلتها. ما عرفتنيش. ما عرفتك. انا عمك. ها؟ انا عمك. انت عمي؟ انا خو بوك، خو مصطفى الله يرحمه. كيفاش دوختني؟ بابا مصطفى. اي؟ وامك حبيبه. امي حبيبه اي. انا خو بوك، عمك. وانت خويا؟ انا خو بوك، انا عمك. عمي. جيت من البلاد. جيت من البلاد. جيت نقعد بحذاك. مرحبا بيك. نقعد ناكل شوية، جعت، حط لي شوية ماكله. شوية ماكله؟ بكريم. بكريم. اي انا جيت باش نعدي بحذاك جمعه. جمعه؟ مرحبا بيك. باش نقعد نبات بحذاك وناكل ونشرب جمعه كاملة. لا ما عنديش كيا. عمك انا. ها؟ انا عمك، تحترمني. قدر عمك. اي قدرها. اي قدر عمك، انا عمك وجاي باش نبات بحذاك. وينو فرشي؟ وينو؟ ما عنديش فرش انا. في الدار. اي نسبق للدار نحضروا نقولهم طيبوا لي كسكسي بالحمه. ها؟ ها؟ نمشي للدار نقول نجاة مرتك طيب لي كسكسي بالحم. نقولها. لا هي تعرف. شو هي تعرف؟ انا شي كسكسي بالحم، ما نحبك طيب لي كسكسي بالحم، اذبح لي علوش وكسكسي بالحم. ما لك، ما عنديش علوش. يدور في حوالك تسلف وكردي ودبر لي علوش. لا ما عنديش. انا عمك. هذا غالب علي خلو عمي. ما عنديش. يعني ماكش تفرح بيا. ها؟ ماكش باش تفرح بيا. ما عنديش. نوب ربي. نوب ربي كريم. باش توكلني جمعة كاملة عندك ولا؟ ربي كريم. اي تقضي لا تقضي. ربي كريم. جاوبني، نعرف ربي كريم، جاوبني. اي تقضي لا تقضي. ما نتغشش. ما عنديش انا. ما عندكش. نمشي لخوك حمادي. خويا خويا حمد. نمشي ناكل عنده جمعه كاملة، انا عمو عمك انا. انت عمي؟ اي. اي خلاني فيه انا عميك. هيا خلينا نطلب باي. قالوا عمي عندك زب على راسك. الكلب. هيا خلينا نطلب ولاد خويا الاخرين، انت طلعت ماكش قد المستوى. يا عمي خلاني. تضرب عمك يا حاج، يا راجل تضرب عمك. يا عمي يا عميك يا عميك. انا خلينا نحكي بالتليفون يا عم الله الدين، مانيش ناسيك، راني راجع لك. الو ولد خويا مصطفى، انا عمك اي عمك. اسمعني، انا جاي جمعه انا باش نقعد بحذاك جمعه. مشيت لعلي خوك، علي قال لي لا ما عندي وين سكنك، نجم نقعد بحذاك جمعه ناكل ونشرب. اي نحب كروفيت ونحب الفستق والبندق. يا زبيو. ايوه نحبك تذبح لي كل يوم علوش وغدوه ارنب. اي. وكان ثم نحب عظم حوت. اي. اي ونحب مشوي. لا مشوي. لا مشوي ثانية ما يعطيك عظمة. يعطيك عظمة. مانيش نحكي معاك، ما تحكيش معايا من فتحت. يا عميك يا عميك. نحكي مع اخوك مانيش نحكي معاك. يا عميك. نحكي مع اخوك مانيش نحكي معاك، احترم نفسك. هاي يا عميك احترم نفسك. خوني راني عمك، قدرني. لا ما عمي ولا زبي عمك. خمسة توا. اي يا ولد اختي يجري، يا ولد خويا يجري. خوك علي عطاني دريحه وخبشني. انت موافق تخليني جمعه بحذاك؟ ايا كي كبرت قلبك يا حمادي، مش كي خوك علي خوك مش حاح. انت كبرت قلبك، انا حبيت نجربك انت وخوك. خوك علي طلع مش حاح. عميك عميك يا ودي خلينا نكمل التليفون. اي كلم. وانت طلعت قلبك طيب سي حمادي، باش نعطيك 10 ملايين ودار. 10 ملايين ولا زبي. انا حبيت نجربك باش نعطيك 10 ملايين ودار ونعطيك ورثي، انا ورثي كل باش نمدهولك. انا ما عادش برشا عليا، عمري سيق قريب يوفى ربي باش نتاعو، باش نعطيك ورثي الكل. انت حمادي بركة علي مانيش نعطيه حتى شيء. يا عميك يا عميك يا عميك. ما كلمتكش، مانيش نحكي يا عميك. هي عليك يا عميك. هاك بلا راسك. نحكي بالتليفون مانيش نحكي معاك، احترم نفسك. يا عميك احترم نفسك. خلاني فيه قلعت كلام راسي. ها اخوك يحكي معك، شو تحكي مع اخوك؟ الو الو. العم يا علي، اخوك حمادي معك. خويا حمادي. اي العم. ايش بيك تضرب فيه عمنا؟ عمك هذاك تضرب فيه من قبيلة وتسب فيه. يا ولدي هذاك عمك اللي بجنبك لاباس عليه، عنده برشا فلوس، يجس فينا، يشوف فينا مش حاحين ولا. انت يقولوا تنسكنك بحذاك، اكذب عليه كلخ عليه، كي باش تقولوا سكنك بحذايا باش يعطيك برشا فلوس. اما انت ما عرفتش كيفاش دخلت فيه تضرب فيه بالكف وبالبنيه. انا هذاك قلت نسكنك بحذايا باش يعطيني دار و10 ملايين. انت ما عرفتش تتعامل معاه، ما تعرفش تهندس. يا حمادي. هيا هذاك عمك بجنبك، عارف ايش تحكي معاه. يا حمادي. وحطه في الحياصه والدولاب والعب بيه. يعطيك برشا فلوس. هاي نحبك يا خويا. يا حمادي. هاي في الامان. هاي في الامان. باش نعطي الحمادي برشا فلوس، خلينا توا نمشي للبنكه نكتب له ورثي الكل. انت ما عطيتني، ما حبيتش سكني بحذاك وما حبيتش توكلني، حبيت نجربك شوفك مش حاح ولا لا. طلعت قرناط كبير. عينيك وانت نوديك. كانيك كانيك انت نمك كانيك. هذه شو عملت لك؟ كانيك وانت نمك. خلينا نحكي بالتليفون، نحكي بالتليفون. كانيك. الو خلينا نكلم المحامي، الو سي المحامي، بربي نحب نكتب الورث الكل لعلي الحمادي الحربي. والكل هو في هذه يا ربي. انت دير انت المدين. هذا ايش فيه؟ يا ميك. خذ بعضيك، خذ بعضيك ما دير امك. كاميك عزبة لراسك ولا انا ابوك بوديك انت المديك. تي لحظة. ابعد ابعد امشي. باهي لحظة لحظة، باهي لحظة لحظة برك. تحب نكتب لك حاجة معاه؟ تحب نكتب لك انت زادة؟ ها؟ ما نشربها. باهي خلينا نكلم المحامي لحظة. الو يا سي المحامي. باهي اكتب كل شيء الحماد الحربي وعلي الحربي، اكتب له كسكاس باش نعطيه كسكاس وطنجرة. ما عندي نوديه كاميك عزبة لراسك. تاني كتبت لك، انا كتبت لك. كاميك ما عندي نوديه. انا كتبت لك، عطيتك كسكاس وطنجرة. كان ما عندي نوديه. كاميك. باهي وسع بالك. كاميك ما عندي. باهي. كاميك. باهي لحظة. كاميك. يا ولدي لحظة. كاميك. يا باهي نكتب لك حاجة أخرى، نكتب لك حاجة أخرى، حاجة أخرى. كاميك ما عندي نوديه. كاميك عزبة لراسك. باهي نكتب لك مقفولة. كاميك. فيا بيك على منظرك. بابا سبعني. كاميك عزبة لراسك. علاش تضرب فيا انت؟ سامحني علاش عملت لك؟ انت كاميك ما تخاف عليا. هذا بنك الدولة. هذا الدولة يا سيدي. عينيك عزبة لراسك. باهي لحظة هاي. عينيك. وسع بالك، وسع بالك سيدي علي. حبيت نكتب لك طنجرة وكسكيس ومقفول شوية. عينيك. باهي نكتب لك، نكتب لك حاجة أخرى. البركة طنجرة أنا وبركة. باهي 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 باهي. ليه؟ ليه ليه ليه؟ كاميك. باهي أنا لقيت لك حل. لقيت لك حل. أبوك بدي أمك. تضرب عمك وتحب نكتب لك ليه تضرب فيا؟ توا عينيك أنا عندي نوديك. باهي خوك يحكي معايا بالسياسة ويبوس فيا ويبشبش بيا، نكتب له برشا حاجات، أما أنت تضرب فيا فقط تحكي معايا بالسياسة. عينيك أنا عندي نوديك. بشبش بيك نعطيك نكتب لك بشبش بيا. شباب أنا بشبش، شو البشبش شو بابا؟ مخبش أنا راني حياتي كل ما أي عبد عرض ما يقوليش مخبش. في عرض باش توا في عرض تحكي معايا بكلمة حلوة باش نكتب لك حاجة بيه تضرب فيا، c'est normal باش نكتب لك حاجة شوية، باش نكتب لك كسكاس. سوا توا نسألك سؤال. توا انت انا عمك وانت في عوض تحكي معايا بكلمة حلوة تضرب فيا، اش تحب نكتب لك كي تضرب فيا؟ ما باش نكتب لك حاجة صغيرة. عينيك الكعب على راسك يا سيدي ربي سبحانه وتعالى يوم القيامة حمدونا يا ربي لا يشكرك والنعمة بالله. الحمد لله. كي كبرت قلبك باش نكتب لك، كي كبرت قلبك باش نكتب لك، باش نكتب لك يد مهريس. يا الكعب على راسك، يد مهريس حطها لصرمك. باهي مغرفة سقاء. مغرفة أو صبي في هذيك على منظرك. شدني خبشني بزق علي حاشيكم. سيبني ميك، سيبني. هات نبوسك برك. لا ما تبوسنيش. تي خنبوس. لا ما تبوسنيش. تي خنبوس. هاي ازاي كنت برجع ضرب اليوم. فرج يدي بالصرخة. هيا bye bye. هاي. تمام سلم عليهم. ها؟ سلم عليهم. ها؟ عاصمة. هيا خلينا نقصد ربي. هاي. في الامان في الامان. قال انا عمك، خلينا نحط يدي في مكتوبك عمك. قال ميت. هاي bye bye. صبر امك.